السلام عليكم متابعي قناتي وكريمة سهل وبسيط. كنتمنى لا فيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. كما كتشوفوا اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه وفعاله للبرد، فخليكم معايا باش تشوفوا المكونات وفرجوا ممتعه. بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه، غادي نحتاجو فيها الشريحه، من الاحسن تكون هذيك الكحله البلديه، وغادي نحتاجو فصوص ديال الثوم. تقريبا درت واحد 5 ديال الفصوصه ديال الثومه، درتهم يتفوروا كيف ما كتشوفوا هنايا. ضفت عليهم واحد المعلقه ديال حب رشاد، وغادي نضيف عليهم كذلك واحد المعلقه ديال الحبه السوداء. كيف ما كتشوفوا غادي نخلي كل شيء يتفور، ومن بعد غادي ناخذ هذا الخليط وغادي نضيفه لهذاك الماء اللي غادي يكون هبطوا فيه كاع دوك الفوائد ديال الشريحه والثومه. وكيف ما كتشوفوا من بعد غادي نخليه يتشرب فوق البوطه مزيان وانا كنمعك حتى نحس بالخليط ديالي كامل انسجمي مع بعضياته، وما بقاش في هذاك الخليط حتى شي قطره ديال الماء، ونحس بيه كامل شرب وتعلق صافي. من بعد كيف ما كتشوفوا غادي ناخذ واحد القرعه اللي تكون معقمه ومغسوله ونقيه، غادي ندير فيها هذاك الخليط ديال الثومه وحب رشاد والشريحه، وغادي نكب عليها وهي سخونه هذاك الزيت الزيتون. المهم غادي نكب عليها حتى نحس بها كامله تغطات وكامله تلبسات بهذاك الزيت. كما كتشوفوا راني كان هكا كندير المعلقه وكنبعد هذيك الشريحه على القرعه من الجناب، وكنكب الزيت باش يهبط لداخل يدار الزيت لكاع الشريحه، المهم كامله تلبس بالزيت كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه. ففعلا راها وصفه غزاله بزاف. من بعد غادي نضيف عليها واحد المعلقه كبيره ديال العسل الحر، كما كتعرفوا باش ياخذوها لكم الوليدات. فاش كديروا لها العسل كتجي حلوه وكتجي كذلك بنينه. صافي من بعد كنغطيها بالسلوفان من الفوق وكنخليها ترتاح تقريبا واحد اليومين، ومن بعد كنحاول ندخلها الثلاجه باش ما تخسرش ليكم. وبالصحه والراحه كنتمنى تجربوها، حيت فعلا راه وصفه غزاله بزاف وكتعطي نتيجه من اول تجربه. من الاحسن تاكلوها بالليل وتنعسوا ولا تعطوها لوليداتكم كذلك بالليل. فعلا راها زوينه، وبخصوص دابا مع هاد المنزله اللي كاينه فكنصحكم تجربوها، وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم والله يجيب الشفاء للجميع.